8 شهور معرسين. قعدنا او بعرسنا، قعدنا العام الاول ما عديناش معناها على الصغار، وواحد ما قلنا باش حكاية ربي، واحد بعتت وجبت بعتها. العام الثاني مشيت عملت تحاليل، وواحد عملت تحاليل عند طبيبه privée، عطتني تحاليل راجلي، قالت لي لازم يعمل تحليل خاطر تحليلي اني لاباس. من التحليل الاول طلع عنده عرق معناها في كل تضخم، وواحد لازم معناها يتعدي عند طبيب نتاع امراض مسالك بوليه. مشينا معناها عمل خذا rendez-vous واحد وعمل تحاليل، والطبيب قرر باش يعمل عمليه. عمل عمليه، ما انا بعد جمعتين ما باش يرجع rendez-vous الطبيب نتاعو، قال له عمليتك ما نجحتش، كان عندك حاجة معناها وجاية ولا حاجة ارجع لي. بسنا عند العمليه، ما عاودش عدينا. جربنا مره، مشينا العرافه بحذانا في ولاية بحذانا، نفس الشيء، معناها عطتنا شاش وعطتنا مش عارفه شنو، ونفس الشيء، نفس النتيجه، ما فماش اي نتيجة نتاع حبال. عاودت رجعت نعدي مرة اخرى، والطبيبه نتاعي قالت لي باش نبعثك تعملي طفل انبوب في ولاية سوسه. قعدت معناها presque عام ونص نحضر في روحي باش نعمل طفل انبوب، رغم اني عارفه ان النتيجة معناها مش ايجابيه، خاطر نسبة الضعف عند راجلي ضعيفة برشا، معناها 95%، أنا فما أمل وما ضعيف برشا باش ينجح معناها معايا طفل الأنبوب. طفل الأنبوب معناها فما أمل ينجح ولا ما ينجحش؟ أنا مش في 100% باش ينجح. قالت لي باش نجربوا، نحاولوا معناها نجربوا لك معناها المرة الأولى. قدمت dossier والكلام، وقعدت شهرين، ومن بعد عطوني الدواء باش نعمل طفل انبوب، وحبس، معناها خذيت الدواء وما عملتش. مشينا من عراف عراف حتى عملت العملية معناها، وحتى كي رجعت قال لي رجع لي بعد 3 اسبوع باش نعدي. رجعت بعد اسبوع، قلت له ما فما حتى نتيجه نجحت، ما فما حتى شيء. عطاني دواء، شريت الدواء، قعدت مده 6 شهور نستعمل فيه، ما وصلنا حتى نتيجه. مشينا العرافات من بلاصة لبلاصه، ديما نمشيو، مرة في المستير، مرة في سوسه، مرة كل مرة في بلاصه، مرة نعطيك حشايشه وعسله وشنو. سمعنا بسي كمال، سي كمال المغرب، سمعنا به، مشينا له مرة هيك في مولد، حضرنا في حضرة. بعد حكاية شهر رجعنا له سي كمال، حكينا معنا، حكينا له من الاخر كيف تعبنا وتمرمدنا في الاخر، بالرقية الشرعية وقرآن وحشايش دواء عربي. بعد 3 شهرات المسلمين على النبي حبلت. واني حبلة في شهرين، واني حبلة في قبل ما نولد بجمعة، قبل ما نولد بأسبوع، جيت زاد نفس البلاصة هذي. وبعد زاد بعد ما ولدت زاد جبت بنتي عمرها 24 يوم. اه الدليل معناها صحيح. فضل ربي، فضل عم كمال، وفضل البلاصة هذيا، معناها جتنا ملاك للدار. الحمد لله. كنت قبل نروح للدار ديما ظلمه، ديما ظلمه، اقل حاجة ديما نتعاركوا. مشاكلنا اكثريتها على الصغار. على الصغار ديما نروح للدار ديما نتعارك. تو مساني عني بي نروح للدار، حتى نروح متغشش من الخدمه، نغزر البنية تضحك لي، ننسى كل شيء. ديما الدار مساني على بي. كانت قبل الدار ظلمه، تو مساني على بي الدار ظلمه، ضوء معناها ونوار ولا. الحمد لله، بفضل ربي، بفضل. الدواء تولي عم كمال ما استعملتها شهرين وما كملتش الكل، ودواء اللي خذيتها من الكنام معناها قلت اي ما نستعملش الشهر هذا، وقتاني مستعمل. لو كنت باش نستعمل الدواء هذا كان يحب معناها من الدواء اللي عم كمال، قبل ما نعمل منه الدواء نتاع الكنام جملة ما استعملتش منه حتى شيء، حتى زريقه ما استعملت منه، خذيته وخليته على جنب.